هذا الشارع. لا لا لا، شيء غريب. انا اول مرة في حياتي اشوف بنيدر كذي. نزلت علينا امطار بس عاد ما كذي. لا اله الا الله، لا اله الا الله.